في FM احلى راديو. رجعنا لكم من جديد. ولد المدام مش مع يوسف سحري بحري مكنج خونا الصغير معانا راجع زنجير. نسلموا عليكم الناس الكل. كان التحقتوا بينا توا حتى ل 11 رحلتنا مازالت متواصله. نسلموا على كيف اللي حاضره معايا الكل. دالي دوبلكشي علي عراود. مرحبا مرحبا. شنو السر في كونه قبل ميديا ماك تسكر الفلوس الكل بعد ميديا ماك يتحلوا الفلوس تاع مريول؟ ها ذكرتوا في عاودي سكر في الاوبن سبيس عركه ضخمه. والموضوع اللي اقترحه صديقنا خليلو اللي معايا في الاخراج تلقاوها نورمالمون في ستوري من بعد على الانستغرام. جوست تفاعلاتكم انتم زاده دخلتنا على الباج فيسبوك راديو اي اف ام. سلام برشا على ليكيب نتاع الديجيتالي من ملكي وسليم بن حمزه. ديريكتومون نبداو معاكم بسمعنا. في سمعنا اليوم نحكيو على فيديو عملت بوليميك على لي ريزو سوسيو. نعرفش كان تفرجتوا فيها والا لا. شفنا الحمايه المدنيه تنقذ في رضيع من الغرق، هزها الماء عائلتها بون سهاو شويه. نسمعوا شويه احنا من الفيديو اللي دارت. كانت نجموا تتفرجوا تدخلوا على اف ام تي في توا على الباج فيسبوك تلقاو الاكستري. يا ربي في البحر. شوف في عباد ليبي صغارها. انظر احنا وين يا ربي وين؟ احنا في قلب البحر. انظر برش انظر عباد انظر بيبي يا ربي البحر. كما كنتوا تسمعوا في المنقذ قاعد يحكي بيبي هرب بها الشامبرير اللي هي فيها في قلب البحر. كما قاعدين نشوفوا في الصور. الحمد لله معناتها خلطت سالمه لدارهم والحمد لله ما تقلبش بها البو هذاك. احنا اكثر تفاصيل معنا المدير الجهوي الحمايه المدنيه بنابل بالنيابه المقدم زياد شقرون يعطينا اكثر تفاصيل. صباح النور. خير ومرحبا مستمعين ياسين. اهلا وسهلا ومرحبا بك سي زياد. بك عايش معنا. دونك كما كنت تسمع معنا اكستريم من الفيديو اللي دارت. دونك تاكدنا هذه في قليبيا معناتها الحادثه وقعت. لا بالضبط وقعت في الشاطئ في باريس معروف هذيك في قليبيا. صار تدخل هذايا لانقاذ الطفله الصغيره البارح دونك لحد كما قلت في شاطئ في باريس قليبيا. واضح. وكيفاش معناتها صارت العمليه؟ اكيد معناتها راكم استفسرتوا من الاهل معناتها هل غفلوا الطفله معناتها كانت بحذاهم وهزها الماء؟ كان معناتها نقولوا احنا فما كوريتي قوي ياسر ولا ريح اللي خلاها تبعد على اهلها؟ والله في العاده احنا شواطئ مختلف شواطئ الولايه. احنا نعينوا سباحين موقفين معناها الاشراف على النقاط هذه والسباحين الموجودين يرجعوا بالنظر العون الحمايه المدنيه اللي هو مشرف على الشاطئ. كثير موفي طون موجود رياح قويه ولا كذا كثير انه السباحين الموجودين ينبهوا المصطفيين. خاطر كان نعرفوا حتى اللي نعرفوا اللي درابو هذوكم باش نعرفوا النيفو نتاع الخطوره نتاع فوالا. وأمر كما اللي كان تاع اللي صار دونك البارح السباح الموقف لاحظ انه البحر دونك فما رياح قويه البحر يدخل دونك الداخل. نشوفوا معناتها ما فماش برشا موجه اما فما ريح معناها. صحيح خاطر يدخل هو تبدا الموجه كي تبدا الريح معناتها البحر يخرج نقولوا فهمتني. واضح. دونك يبدا البحر يدخل ما فماش موجه دونك لكن فما ريح قويه دونك سي نورمال باش اي حاجه تدخلها فيه. دونك السباح موقف هو كلم الفامي معناها اللي شافوا انه عندهم انتيطونسون عندهم شامبرير وكذا. قال لهم معناها وانه من المستحسن معناها عدم استعمال الشامبرير العوامل المائيه. دونك نبهوهم معناتها نبهوا العائله ولا دونك يمكن معناها ما عنديش ديتاي بالضبط. يمكن العائله قالتها بحذانا فهمت انا قدام عينينا بحذانا شافت الشط. لكن مالوريزمون يمكن في غفله من العائله يمكن ما تعرفش بسرعه الريح معناها فيها يكون بحذاك شامبريت متر بمتر في معناها ما عادش واضح في ما سهو ولا ما في غفله معناها ما تصير معناتها الحمد لله معناتها قدر ولطف ربي كونه الاعوان نتاع الحمايه والمنقذين كانوا موجودين على ما كان سمعنا اللي استعملوا جيت سكي باش خلطوا معناتها انقذوها الطفل. بالفعل هو كما قلنا فما سباح موقف كان موجود على الشط غاديك يلاحظوا انه الشامبرير معناها هربت على بعدت معناتها بصفه كبيره قاعده تبعد ولا هو حاول باش يدخل لكن سيء معناها الشامبرير هربت ما عادش فما امكانيه باش يدخل وحده. دونك كلم عون الحمايه المدنيه اللي يرجع له بالنظر
دونك اللي هو يشرف على الشواطئ الغربيه نتاع ليبيا ويتنقل معناها بالجيت سكي بالدراجه المائيه. دونك اتصل بي جاء من عطاء الله معناها وانه طلق بسرعه معناها هيروزمون زاد شامبرير ما تقلبش في الماء. صحيح. دونك دخلت بها مسافه باهيه معناها في البحر، هيروزمون طلقت عليها وانقذها. الحمد لله تعدت سلامات، ومشكورين الاعوان اللي كانوا موجودين على عين المكان من الحمايه المدنيه، وسباحين المنقذين. ان غران ميرسي اللي كان معنا المدير الجهوي للحمايه المدنيه بنامل. خلي كلمه الختام سيدي. هي فرصه هي باش نذكروا معناها عائلاتنا معناها، خاصه انه نعرف البزوا باش العباد تمشي للبحر تبدل شويه جو في السيركونستانس اللي تعيشها البلاد. صحيح. لكن نذكروا ديما اطار الاجراءات الوقائيه دونك اللي نحكيو عليها يوميا ونحكيو على البروتوكول الصحي الى اخره، لكن احنا كحمايه مدنيه نوصيو على حاجات معناها بخصوص السباحه. احنا ديما المركز الوطني للرصد الجوي باتصال به يخرج بلاغات معناها سواء الموفيتون الى اخره. دونك احنا العوامل الاشراف نتاعنا كي يكونوا موجودين غاديكا يزيدوا يوصلوا يبلغوا معناها تنبيهات وتوصيات للعباد المصطفين اليوم، وزاد من خلالكم من خلال راديو FM ديما نذكروا بعض التوصيات معناها اللي لازم تجنب معناها المجازفه في السباحه معناها يبدا فما ريح، زاد عدم استعمال العوامات المائيه كيف تبدا معناها فما البحر يدخل معناها حتى في صوره تاع وجود معناها البحر يخرج تبدا موجه تقلب به الشامبرير يبدا اذا مش بحذاه معناها عيب شكون معناتها ينجم يمنعوا. اي دونك مهم جدا معناها عدم ترك الاطفال معناها يعوموا مع حد وحدهم بدون رقابه. واضح. اخر حاجه هي ديما مدينه نعوموا في الشواطئ المحروسه، دونك اللي فيها سباح منقذ يكون موجود للتدخل وقت الحاجه. واضح يا سيدي. دونك نذكر النقاط مهمه جدا اللي حكى عليهم سيد المقدم زياد شقرون. دونك ردوا بالنا اي سورتو على صغيراتنا، نحاولوا ما نسهيوش اي سورتو كي يبدا فما برشا ريح في البحر، نحاولوا حتى لي شامبرير ما نستعملوهمش، ميساج دخلوا عندك معناتها، والا يبدا مربوط في حاجه ويبدا بحذاك في غفله معناتها. نتصور راهو سهو نتاع فراغمون صغير نتاع وقت ديجا معناتها الشامبرير سرحت في الماء، وكيما تشوفوا معناتها بالجيت سكي باش وصلنا عملنا الانترفونسيون. تردوا بالكم زاد البلايص اللي تمشيوا لهم، حاولوا ديما كان معاكم صغيراتكم وحتى انتم زاد بلايص تكون كيما قال سي زياد شخرون، بلايص معناتها فيها حمايه مدنيه وفيها هذوكم لي ميتر ناجور باش على القليله خاطر هما معناتها يبداو في اماكن عاليه ينجموا يشوفوا معناتها اللي قاعد يصير في الشط الكل. والحمد لله معناتها تعديت سلامات والبنوته رجعت تكتب لها عمر جديد. ما صارت لكمش حاجات قبل هكا في البحر؟ والله أنا صارت لي مره مش عندها عامين تو الحكايه بالحق، ما تقولش راهو سبورتيف ولا صغير ولا عندك ولا دخلنا بيدالو مع صديقي لطفي بوسدرة نقدم له تحيه، وكيف البحر تقلب خاطر سخت مومون ينجم يكون البحر يخرج من بعديك الريح تدور حاسيلو يولي دخل. دونك دخل بينا الريحه معناتها جبدتنا لداخل، نبيداليو باش بالسيف رجعنا بعد ساعه ونص معناتها رجعنا للشط. ايفور كبير برشا معناتها تبدا بالبيدالو في عكس الكورون تاع الماء، دونك تولي حاجه صعيبه ياسر. علولو تطفو انت لا خوف عليه، علولو سايبه في الماء وش عليك فيه واضح. بدي ذكر صارت لي مره كان عندي كالبطوات صغار هذوك مرتهم تاع يهز زوز عباد ويبداو يدزوا في بعضهم. سهيت غفلة عطي معناتها الشط بالظهر على هزت راسي معناتها ميم با 3-4 مينوت ساي معناتها الباراسول عباره كيردون ولا تيلمون الواحد بعد الحمد لله خليت البطوره واحده الحمد لله. كمل سنيت معناتها تختار يا انت وهو ترجعوا يا سافوار وين باش تلقى روحك في الاخير. ردوا بالكم على صغيراتكم مره اخرى، سيسوا رواحكم وحيده نعرفوا لازم تخرجوا تفرهدوا وتخرجوا معناتها تخرجوا صغيراتكم، نعرفوا اللي ظروفهم صعيبه توا ويعيشوا معناتها 4 5 و6 سنين مساكن كونفينمون وكوفر فو وكذا، اما على القليله ردوا بالنا باش ما تصيرش الحوادث هذيا. الوقيت هذايا كيما العاده عندكم التستور شباب حاضرين يلا حاضر التستور يلا التستور فيه مجموعه من الاسئله كويز، خلينا نقولوا مجموعه من الاسئله، هو كويز
باش تلعبوا كيفاش مستنسين اللي يربح شي يصير معناتها يجاوب ياخذ نقطه بالفكه معناها واي واحد يجاوب ويطلع غلط ما عندوش الحق يعاود يجاوب لما الاخر يجاوب. وكل نهار عنده يتحسب بوان يعني هو تو ربح جمعه انا جمعه تويك الجمعه الفاصله هذه الجمعه الفاصله جمعه البراج هذه ممتاز. تركزوا مليح مالا شوفوا شكون اللي باش يقتلع الفوز من صديقه. يلا السؤال الاول، انتم زاد اللي تسمعوا فينا تنجموا تعاونونا بالاجوبه نتاعكم بالطبيعه. انتم سمارت فون تبعثوا لنا لا تبعثوا لي كان لي انا وانا تنسمي شكون اللي جاوب بالصحيح والا لا من المستمعين نتاعنا اللي تابعوا فينا على الباج فيسبوك راديو اف ام. شنية البلاد المعروفه بالسوشي؟ جابان. شنية البلاد المعروفه بالسوشي؟ الاجابه عليه الصين. دالي دوبلكشي. جابان. اليابان إجابة صحيحة من عند خوك دوبلكشي بلاتو سوشي بقدرة ربي. من بعد دونك السوشي هو ماكلة يابانية مشهورة. يتكون السوشي الكلاسيك في اليابان الروز ويغطيوه بشرائح متاع سمك نية ياكلوا الحوت ني من غير جلد. دونك ما فماش لحوم حمراء ما فماش هكا وتغلف بورقة جويدة صحي هذاك هو باش تشد في بعضها معناتها وتنجم تاكل السوشي بصفة عامة مع صوص الوازابي صوص حارة شوية باهية اما كومي معناتها تعطي جو محلاه مع الحوت الني. دونك تتعدى الامور بسلاسة. السؤال الثاني، شنية اللون اللي نتحصلوا عليه كي نخلطوا الأحمر والأزرق؟ فيولي. نقطة عليه البنفسجي. الإجابة صحيحة هو الفيولي. دونك 1-1. يلا السؤال اللي بعده هذايا ما نعرفش كيفاش ما يلزمك تركز معايا في الإجابة على خاطر نورمالمون باش يجاوبوا الزوز فرد وقت. دونك شكون اللي صوت باش يطلع الأول بالإجابة الصحيحة؟ كمل المثل التونسي. يقول المثل 1000 خطوة ولا تنجيز. دالي دوبلكشي. النقطة الثانية يا هكا عليه هكا نورمالمون يتدعثر هو فيها راهي مادام امور خطوة وتنجيز فهمت. كنت مستني باش يتدعثر. على كل مبروك عليه النقطة الثانية. السؤال اللي من بعده، شنية الحيوان اللي يتسمى الصغير متاعه دغفل؟ اي دغفل. شنية الحيوان؟ نسمع كل مرة بحيوان عمري سمعت بيه. مي راهي معدي عامين راسين كاري مع حذاري من اسئلة مي معناه. الصغار نتاع الحيوانات الكل تعرفهم. ثعلب. الدغفل ولد الثعلب. ما نعرفش انا قلت هكا اجابة على القضية جاوبت. باهي علول. جملة الحقيقة هو سبحان الله يهبط الكائن تحسه مستنسخ من الفيرسيون الكبيرة اما في الصغير ياسر. كركدن. فيل. الفيل إجابة صحيحة علي. كركدن. سبحان الله هم كلهم يشبهوا لبعضهم هم. شو اسمه بالله؟ دغفل. عندك مشكل هو مقيدينه في البلدية دغفل. فاحنا باش نعمل حط دغفل قلنا دغفل يا سيدي نمشيو. دونك صغير الفيل يتسمى إليفونتو بالفرنسية. كي تولد الفيل الصغير تعرفوا قد يوزن؟ بعض الكيلوغرامات. هما بعض لا محل. عندك شي فكرة على قد ايه؟ 100 كيلو اقل نتصور 60 65. شوف شنو نعطيه 10 الفوق 10 اللوطة. الإجابة صحيحة ماكش بعيد برشا. 80 فوق اللوط. لا عاد تصرف انا حاليتك مارج نتاع مارج ديرور نتاع 20 110 كان نمشيو بنفس البرانسيب 120 كيلوغرام. الصغير نتاع الفيل السيد دغفل معناتها يهبط تبارك الله عليه بصحيحته كمان معناه حاجه باهي. صار واحد مربي هذا البيبي نورمال مش غرو بيبي صحيح. هذا البيبي العادي اللي ما هبط في ظروف طبيعيه صحيح امور واضحه كلا. كان نزلت على الكالاتوس معناتها الفيل البريود تاع الولاده ليه هربت الامور. دونك الفيل هو من الثدييات اللي موجودين في اسيا وفي افريقيا لمن يهمه الامر. كان تحبوا تشريو دغيفل صغيرون كي. تعداو السؤال اللي من بعده، شنية البلاد اللي حدودها المكسيك من الجنوب والكندا من أمريكا. الشمال؟ اعطيني فرصة. تفضل اعطيني فرصة علي. الولايات المتحدة الأمريكية. الولايات المتحدة الأمريكية إجابة صحيحة. الخونة دالي دوبلكشي. شوف لك النقطة ما نجمش الشعب يسمع فهمت ما نجمش. دونك الولايات المتحدة الأمريكية. دونك الحدود قلنا من الجنوب المكسيك كندا من الشمال. إجابة رقم قداش هذايا الدليل عنا 3-2 توا 3-2.
الدالي دوبليكشي نذكروا اللي هو بارتي البراج. اي فما حكم معناتها تحكموا على بعضكم حاجه فما من بعد في الاوبن سبيس. باهي السؤال اللي بعد يكذب عليك يزور في اللعبه فما حتى حكم. لا فما كادوات في نهايه الموسم. في نهايه الموسم فما كادو. ينوروني ما تقول لي في شنو هي الديفي شنو هي ما قالوا لنا شيء نتاع الجو باش نعرف نستناو شي من شيره على شيره واحده اخرى معناها. اخونا بحري قال لك مازلنا نوتر ياسر انا نخرج بوب ومن بعد نرجع لكم ونكون خممت في عقاب الواحد فيكم اللي باش يخسر بالطبيعه في البوب. يلا 10:28 دقيقة في فم أحلى راديو. رجعنا لكم من جديد، رحلتنا متواصلة حتى ال11. مازلنا مكملين بالتستور مع الفريق اللي حاضر معايا لهنا في تراجع بسيط 2 نقاط علي عرعود على اليسار، متحصل على المركز الأول لحد الآن ب3 نقاط هو دالي تبان. السؤال اللي من بعده اللي باش يحسم الأمر، هو مازالوا برشا أسئلة ما حصل الأمر باش تحسم السؤال هذا، يا يولي عنده 2 بوان ديكار يا تخلط عليه أنت وتعدل الكفة صديقي علي عرعود. شنية كان يتسمى الحمام اللي يبعثوا معاه الجوابات؟ حمام سلام زاجل لحظة هي نورمالمون إلا 3 في هذه. حمام السلام عليه خاطر فما السلام خضر أبيض باهي خاطر أبيض باهي. دونك الحمام قلت الزاجل. نعم هي الإجابة الصحيحة. 3 مقابل 3 من طرح الأولاد. دونك هو نوع من الطيور اللي كانوا قبل يربطوا الرسائل في ساقيه باش يبعثوه من بلاد لبلاد. الحمامة هذه معروفة بأنها ديما ترجع لبلادها الأصلية. كان فما ناس معناتها يعملوا دريسور متاع الحمام هذي مختصين باش يعلموهم مثنيات. جو مو دوموند كيفاش يعلموهم مثنيات والحمام مطير وهو اللوطة معناها كمان كانوا يدرسيوهم معناتها. والحمامة تعرف الثنية متاعها توصل الجواب وتعاود ترجع لموطنها الأصلي. المدربين هذم اسمهم دي لا خاطي هذا سؤال ها كولومبوفيل. ايش قولك في الاسم؟ الفيلم فما كولوم باهي نتجاوزوا. دونك استعملوهم حتى الحرب العالميه الاولى وكانوا يعتمدوا عليهم برشا، اما بالتطور في الصناعه والتكنولوجيا استغنوا عليهم بشويه بشويه. تصور معناتها في حرب باش تبعث معناتها سر نتاع جيش ويبدا معلق في حمامه مش فازه جمله. دونك ركبوا لهم شويه مراوح، ركبوا لهم موتور ولا اسمها درون تو. دونك هذيك هي اللي قاعدين نستعملوا فيها. الكونسيبت دو باز كانت الحمام كان مسكين معذب في بيريود معينه في لي جوز اولمبيك. نذكروا فك لي بروف نتاع التير هذيك كان فما واحد يبدا ورا الباك ستيج باش لي بروف تاع التير لازمك تقمر في حاجه توا احنا معناه. كان فما واحد يبعث في الحمامات مساكن وانت تقول لي حمام السلام معناتها مشوهين وبرش حمام السلام. نتعداو للسؤال اللي من بعده. يلا ركزوا مليح. شنية أكبر جزيرة في البحر الأبيض المتوسط؟ جزيرة شبه العربية. بحر الأبيض المتوسط زربة ليه؟ كورس. شنية أكبر جزيرة في البحر الأبيض المتوسط؟ الإجابات فما الكورس تبع فرنسا. هاي في السود متاع فرنسا. لا ماهيش هي الفوق. ماهيش هي اللوطة الفوق. شنية اعطينا زاد كيف تبع فرنسا أبط اللوطة. لا ماهيش تبع فرنسا. مالا تبع جارتها اللي ضربوها فيها أخضر. هي تبع إيطاليا. سيسيليا. لا عفست على العتبة الصحيحة متاع الإجابة. صقلية الإجابة صحيحة. أكبر جزيرة في البحر الأبيض المتوسط تابعة لإيطاليا وهي دونك مساحتها 25834 كيلومتر مربع. بعدها سيسيليا ثاني أكبر جزيرة هي سردينيا زاد 24100 كيلومتر مربع. ومن بعد نلقاو قبرص اللي باش يمشي لها صديقنا من بعد يعطينا البلان. لا قربص باش يمشي قربص السيد سي بعيد عليه. شد في قبرص ما هو بحث بعض طبعا لازم أنا نعوض في شكون ياخذ فاكونس. ايماجين انا الاحساس معناه. السؤال اللي من بعده هذا ياسر كومبليكي. السؤال هذا علاش عملت معهم هكا يا مي ياسر هذا هكا. يلا اللي من بعده. قداش فما من درجة تكون السلم الموسيقي؟ قداش فما من درجة تكون السلم الموسيقي؟ 6 ولا 8؟ سميهم. دو ري مي فا سول لا سي دو ري مي فا سول لا سي. دونك الإجابة دو ري مي فا سول لا سي. والله راهو يوري راهو حاسب 7 على صويبه ويقول لي 8. 7 انا حسبت 7. انا قلت نعتبروا الإجابات الزوز غلطة. عليه انا قلت السلم الموسيقي متكون من 7 نوتات. دو ري مي فا سول لا سي. صح تحسب فيهم 7 يا دليل راني نغزر لك. ما قلتش انا حسبتهم 7 8. هو 8 هو 8. وانت شبيك وانت قلت ما نتكلمش انا سميتهم هكا.
لا قلت 8 صراحة. ما ناخذ شطر النقطة. يلا نتعداو للسؤال اللي من بعده. مازلنا 3-3 لحد الآن. مي أعطيني الصبورة لامعة. 3-3 واضح. 4-3 على علي. سامحني يا علي. يلا يا تعدل يا ما تعدلش. ليه هكا توا مادام مي غاديك أمورك لاباس. قبل الدينار شنية العملة اللي كنا نستعملوها في تونس؟ الليرة خاطر أتراك نورمالمون. ماكش بعيد برشا. الفرنك الفرنسي. ثم شطر صحيح وشطر غلط. الفرنك شكون هذه تمشي الداليتا بين خاطر ما تسرعش. تبع فرنسا وكنا نستعمل التونسي الفرنك قبل الدينار. اي كان فما اصغر من الفرنك هذاك. الفرنك ما خرجش عليه الفرنك. مش قبل العمله نتاع الدينار نورمال، خاطر اذا باش نقولوا قبل العمله نتاع الدينار التونسي هو في 1000 فرنك معناتها الدينار. هذا اللوجيك نتاعك. مازلنا ما خلطناش للدينار. قبل ميلاد الدينار كان فما الفرنك هي العمله. الفرنك الفرنسي نورمال. لا الفرنك معلومه للتاكد. فرنك تبدا صغرون. الفرنك التونسي تاكد لك مي بصبوحها هيك قالت لك لا ماهوش الفرنك الفرنسي. الفرنك التونسي قبل الدينار. دونك ولينا في تونس نستعملوا الدينار كعمله رسميه نهار 1 نوفمبر 1958. ما قبل من 1891 كنا نستعملوا الفرنك التونسي. السؤال اللي من بعده شباب يلا. دونك عنا 4-4 لحد الآن. الخمس هذه 5 نقطة وننهيو الكويز. 5 نقطة ننهيو التستور واللي ربح بصحته. بارتي باراج بارتي سخونة نار. شنية أكبر ولاية في تونس؟ تونس العاصمة. تطاوين. تونس العاصمة. تطاوين. الإجابة صحيحة. علي رخلة عرعود هو الفائز اليوم في التستور. دونك موجودة في الجنوب الشرقي متاع الجمهورية التونسية. مساحتها 38889 كيلومتر. أكبر حاجة في الخريطة مربع. دونك تطاوين. مبروك عليك سيدي الفوز. نجم تحكم عليه في المباشر. أي حاجة ينجم يعملها معناتها. ينجم يقوم تو يعقم الاستوديو مثلا. ينجم يهبط يعمل دورتين على المبنى اللي نحن موجودين فيه. معناتها أي حاجة تخطر لبالك تو تنجم تنفذ فيه العقاب اللي انت اللي كمنتصر وفائز. شنو هي الاحساس؟ لا مازال عاد ما خاطر مازالوا حلقتين في الجمعه هذه. يا ودي فوز في حلقتي انا نقول ربحتك نهار تعوض راجع مش عليك في الباقي. انت اخي لازم تطول فيها. بالطبيعه فرحان برشا. خدمنا عليها وتعبنا الفوز هذا. تحيه لبوغنجه اللي بيت البارح تريفزلي. شكرا للمشجعين على الفيسبوك وكاو هذاك هو. وانت ده لي احساسك بعد انا 7 نوتات نتاع الموسيقى وانت تحسب في 8 والله. قل لا نقصني شويه تركيز مش نخدم عليه التركيز هذايا خاطر نسرع في الاجابات اللي هي حاجه مش باهيه برشا. دونك نتمنى لك كل خير ولد اختي علي عرعود. ان شاء الله عيدك مبروك. مش تعايد فرحان ربحت في النهار شنو فرحان برشا. اوكي خاطر نخدم في العيد. موجود في العيد. انا غدوه حتى انت موجود من 6 ل10 نتاع الليل نونسوكم في حلقه سبيسيال عيد هذه نورمالمون. ومع اخوك البحري بلي زاد من 6 ل10 نتاع الليل ثاني عيد. خذا معناتها نعملوا لوتيزين سبت وحد واثنين ونهار الاول عيد. جميله منك يا يوسف. باهي ياسر نتفاهم. عمل البون بقدره ربي هو جاني بدلاله وقال لي خويا الكبير وكذا وعوضني. وراني عندي معناتها قضيه معناتها عائليه وباش نسافر وكذا. يا اخي طلع مشيت فقط في الامور في الحمامات. ان شاء الله ما فضحناكش صديقي يوسف. المهم كونفيني عارفين كونفيني في البيسين ظروفه طيبه. الامور باهيه. جاء طقس مواتي زاد كيف دونك سيس روحك وحيده انت واللي يسمعوا فينا الكل. سيس روحكم في الكيس وكانكم تلوجوا على ديستيناسيون نتاع بحيره يجيكم كيما كل يوم صديقنا حطاب حمدي باش يهزنا اليوم الوين القربص. بحبيحة اليوم كيسالنا حطاب حمدي على تبحبيحة قالنا نهزكم لبلاصة تعتبر فخر التوانسة قدام ضيافهم اللي يحبوا البحر متاع تونس. صباح الأنوار صديقي. أهلا وسهلا ومرحبا بيك. صباح الورد يا أخويا. مرحبا بيك ومرحبا بالليكيب الكل. مي مستمعي إيه فهم الكل وتوانسة الكل. وش بيك من مي نقصت المستمعين يا فهم يا أخي؟ خلفت برشا فهمت. فما دليل فما علي تعطيكم طويله تبارك الله. ليست طويله ليكيب ولازم مدام الكل يعرفوا رواحهم هذوكم ما نجمش نفوتهم على خاطر انا جو في بارتي منهم. دونك مرحبا كل صباح خير لليكيب الكل. وقتاش خذيت الكارت مومبر حتى؟ قداش ساعه؟ نهار 5 جويلية. قداش اليوم التالي؟ قداش اليوم التالي يا سيدي؟ مرحبا بيك في الفاميلي. كالعاده قلت لك صباح خير. امي بازريت معطيه توا. حبيت نهزكم الديستيناسيون كيما كنت نسمع فيك قلت فخر التوانسه كي يجيو اصحابهم من برا.
انا بيرسونيلمون برشا صحابي كي يجيو اول حاجه نخمم فيها كي باش نهزهم السيركوي راني باش نهزهم القربص. على خاطر قربص راهي ديستيناسيون نجم تعمل فيها برشا حاجات اي بليزيور اكتيفيتي. ساعه قربص وين هي تابعه ولايه نابل بعيد حكايه 70 كيلومتر على تونس العاصمه. لي كاركتيرستيك نتاعها جايه ما بين الجبال تطل على خليج تونس. مرتفعه بلوز او موان ما بين 3 و 4 متر فوق سطح المياه. هذه معلومه ما كنتش نعرفها، عرفتها على خاطر عملت ريشيرش صغيره قبل ما ندخل معاكم في الديسكسيون هذيا. طبعا باش نعطيو سلحت روحك بالمعلومات. فوالا باش نعطيو بلوز دانفورماسيون للعباد الكل. دونك قربص راهي ديستيناسيون محبذه برشا للي روندونور الكل. العباد اللي يجيو من برا ولا التوانسه اكيد باش يعمل روندوني بارمي لي ديستيناسيون اللي يخمم فيهم قربص. فيها برشا مياه معدنيه وهي وجهه نتاع استشفاء البرشا من الناس. العباد اللي تحب تداوي قربص راهي معروفه بالمياه المعدنيه من اول الدنيا. سكيل باري راهو التسميه نتاعها كنت نسمع فيكم تحكيوا على قبرص. سكيل باري التسميه نتاعها راهي جات مبنيه على قبرص. شفت كيف شفت الجو كيفاش ما تقولهم زوز ورا بعضهم من بعد تتخلط الامور. افكتيفمون راهو جات مبنيه على قبرص على روحها وقبرص على روحها راهم متشابهين برشا. كان تدخل وتعمل ريشيرش صغيره على قبرص باش ترى الكاركتيرستيك نتاعها لي كريك اللي يشبهوا لبعضهم اكزاكتومون جبولات تشبه لبعضها كيف معناتها من حيث يمكن حتى لوتور على سطح الماء ظهر لي متقاربين زاد. فوالا دونك قربص بارمي لي ديستيناسيون اللي تخليك عندك البوسيبيليتي باش تعوم في البحر. عندك البوسيبيليتي باش تعمل بحبيحه في الماء الحلو كو سوا بارد ولا سخون فيو اللي فيها برشا عيون. دونك بارمي العيون اللي في قربص واللي معروفه عند الناس الكل هي عين العطروس. دونك الماء يجري من الجبل يهبط شلال في وسطك البيسين الصغيره اللي عاملينها وين درشقوا سقينا وبعد يصب في البحر والعباد تلقاها تتبحبح ماء مخلط ما بين ماء سخون وبارد وهابط من الجبل حاجه هي ماء البحر. ولا فما زاد عين الصبيه الناس يعرفوها. فما عين الشفاء. عين فكرون. ولا يعطيك الصحه عين فكرون. ولا فما برشا ما يعرفوهاش راهو كي تسمي له قربص يقول لك عين العطروس كناسيره. فهمت؟ عين فقرون موجوده وزاد كناسيره. عين كناسيره عين كناسيره راهو نهبطوا لها عندك بوسيبيليتي باش تهبط لها من الجبل اما لازمها معناها ايتا فيزيك باهيه برشا. العباد اللي تحب تدور الدم واللي تحب تتمتع بالجبولات نتاعنا كي تهبط من الكياس العين كناسيره ديجا باش تعمل باركور مزيان برشا. تهبط من الجبل تهبط من الكياس اللوطه باش تلقى روحك قدام فيو طياره على الاخر قدام بحر محلاه. معناها الكاليتي نتاع الماء راهي نتاع قربص طياره برشا على خاطر الحجر اللي فيها والانواع نتاع الحشائش الموجودين غادي يصفيوا بطبيعتهم الماء. البحر بطبيعته ينظف ماء الكاليتي نتاع قربص سبيسيال شويه فيك الخليط المزيان ما بين الماء اللي جاي من الجبل وما بين ماء البحر ما بين الحجر وما بين الحشائش والطحالب الموجودين في الماء يعطيو كوكتيل مزيان برشا يخلي الكاليتي نتاع الماء نتاع قربص صعيب شويه تطلع مركز تصفيه معناتها ناتوريل. افكتيفمون دونك عندك عين كناسيره تنجم تعمل دهن روحك بالطين نتاعها الطين الاسود اللي معروفه به عين كناسيره وبعد تعمل تبحبيحه في الماء البحر باهي برشا للجلده. دونك العباد اللي ينتريسي بالامور هذيا باش يصفي الجلده نتاعو نتصور فما في الليكيب معانا وعلى اليمين اسمه دالي دوبلكشي يمشي لغاديكا يعمل دهنه ويعمل انت قلت الاسم صديقي حطاب معناتها علاش تنوه معناتها يقول دالي تمشي تدهن روحك بالطفل نعمل بروفوكاسيون معاكم يعرف روحه. فوالا دونك عين كناسيره راه تنجم تمشي لها اوترومون حتى من عين العطروس ولا من عين الصبيه تنجم تاخذ فلوكه يوصلوك بمقابل مادي شويه معناها ما ياخذوش برشا هذيك العباد حاجه رمزيه معناها جوست ترافيرسي صغيره هي يهز جروب يوصلها يهبطها الفاصله جورني هذيك. وانا نحب توج انسيست بها علاش اخترت قربص غدوه عيد مالوريزمون ماهوش كيما العياد الكل فما كونفيمون فما منع التنقل بين الولايات لكن خبيوا شويه الحم نهار اللي يفرج ربي امشيوا اعملوا باربيكيو في قربص ننصحكم بها البلاصه طياره على الاخر. احكي لنا كيفاش نعملوا بالضبط صديقي نقطه مهمه جدا. نقطه مهمه جدا جنسيست بها على الحكايه هذه بور ايفيتي اي مشكل. قبل ما تشعل النار قبل ما تعمل حتى شيء عبي زوز دبابز ماء من البحر حطهم بجنبك. زوز دبابز ماء ولا حط بجنبك زوز دبابز ماء. اعمل سيركل صغير بالاحجار. الحجر الصم نتاع قربص ما يخوفش. هو حجر الصم ما يخوفش. دونك تعمل سيركل صغير بالاحجار وتعمل فرشه صغيره رمل. اكيد جدا كي تلوج وراك شويه شيره الجبل باش تلقى رمل دونك تحط شويه رمل تجيبها معاك ما تطمعش برشا في الحطب. ثم الحطب الشايح هذيك اذا كان انت ما تعرفش تعمل تريتمون تاع النار وتشعلها وبعد تطفيها
انا جالسيت بيان نجيب معاك، خذ كيلو ولا 2 كيلو فحم ثنيه، عبطهم معاك، هز معاك الشوايه الحديد نتاعك، حطهم بجنبك، اعمل انتي سيركل الديامتر نتاعو انت وقداش الكونتيتي وانت النمبر نتاع العباد، اعمل سيركل صغيره، حط فوقك الفرشه رمل كعبات فحم، شعل فوقهم انبوت بابيي معناها كاغد صغير بالبريكيه ولا بالوقيده، شعله حطه تحت الفحم، وكل الحجر هذاك مادام داير به ماهوش باش يخلي الهواء يطفي النار، دونك باش تبدا تشد بشويه بشويه، اذا كان ما فماش ريح اعمل مرويحه صغيره، اذا كان فما ريح بطبيعته باش يشعل. دونك تفض امورها وحدها. فوالا تشعل، اذا كان ما حبش يشعل والكاليتي نتاع الفحم سافا، لم شويه عواد صغار نتاع حطب شايحين، حطهم على الورقه هذيك وشعلها اوتوماتيكمون توا تشعل النار. من بعد ما تكمل الباربيكيو نتاعك صحه وبالشفاء وكول وعدي نهارك وامورك واضحه، تعمل مزيه الفحم اللي قعد ما تحقرهاش، ما تقولش هذا رماد ما يعمل حتى شيء، الناس الكلنا نعرفوا اللي ديما فما نار تحت الرماد، دونك تعمل مزيه بربشها شويه باي عصا في يديك وصب فوقها تزوز باب زمان اللي قلت لك حطهم بجنب اللي عندنا من الاول هذوك. فوالا دونك تصبهم وخليها كيما هي، علاش خليها كيما هي؟ اللي يجي من بعدك مش لازم يعاود يحضر بلاصه اخرى، يلقاها حاضره، يلقاها حاضره، دونك هكا نحصر رواحنا وما نستهلكوش البلاصه الكل. هذه استيوس من لي استيوس اللي يخليونا نستحفظوا على قربص كوجهه سياحيه، وتخلي قربص فخر لينا باصحابنا اللي يجيو من برا، نلقاو نوريهم تراكن بلادنا المزيانه هذيا. حاجه اخرى بربي لي ميزور سيكوريتي، كنت نسمع في السيد نتاع الحمايه معاكم المقدم يحكي على الكان اللي صارت في قليبيا، يهديكم ركزوا مع صغاركم، معناها كي تبدا ان بيبي حاطه في الماء، اذا كان فما نهار هواء كيما عطاه هو ديزانستركسيون من غير ما تدخلوا ولا تسعى عليه، اهبط انت معاه للبحر ولا حطوا لبرا، قربص من البلايص اللي بقدره ربي ما فماش فيهم الريسك هذايا، فيو اللي هي مسكره بالجبولات. دونك اما الشطوط الاخرى المحلوله امان، ردوا بالكم على صغيراتكم وحلوا عينيكم بالكدا بالكدا. دونك ما يبقى لي كان ما نختم تذكير اخر صديقي حطاب مهم جدا زاده، بعد ما تطفيوا بعد ما تريقلوا ذوكم الامور الكل، ديما فما ساشي بحذاكم باش نحطوا اي حاجه اي ديشي اي معناتها كان قعد معناتها دبابز بلاستيك ولا اللي هو على القليله تلقى البلاصه نظيفه، عجبتني فيها هذيا بالحق، والله عجبتني فيها، هز معناتها كان الساك نتاعك معك. والله ديما نوصيه ونستحفظوا على بلادنا، اليد في اليد راهو شويه مني شويه منك تدور العجله، دونك ساشي تلزم معاك، راهي قربت فيها الحاويات اللي برا، البلديه قربت مش مقصره في الحكايه هذيا، باش تلقى وين تحط الفوبيل نتاعك مش لازم باش تلزم معاك لبعيد، دونك لملوا سخ اللي كونسوميتو وحطوا في ساشي وحطوا في الفوبيله، تو البلديه تتكفل بالباقي. حاجه اخرى باش نختم بها وما قلتهاش قبل باش نقولها لكم، راهو سي ترو بريسيو، وراهو جانفيت تو الموند بروفيتي من الثنيه قبل ما توصل للديستيناسيون، شيخ في رحلتك، عيش في الفواياج نتاعك في كياسك بكنيتك قبل ما توصل للديستيناسيون، ليتا بسيكولوجيك اللي تخلط بها هي اللي باش تخليك تبروفيتي من اي بلاصه ماشي لها، كسوا غابه بحر جبل، انت والايطالي باش تختلها، اذا كانك خالط بليتا سافا راهو لو كالم هو اللي باش يعاونك، اذا كان انت فرحان وشيخ وكل شيء كيف دونك شيخوا بالثنيه وشيخوا بالطريقه نتاعكم قبل ما توصل للديستيناسيون. الناس الكل راه فيها اليوم برشا حاجات محلاها، العباد تعرف في الكياس تخزر لبعضها، تسلم لبعضها، ريت حتى زوز يتعاركوا صليوا على النبي اليوم الوقفه، غدوه العيد الناس الكلها تبرد، دونك الكلمه الباهيه راهي تخرج منين تخرج الروح، ان شاء الله عيدكم مبروك يا توانسه الكل، وان شاء الله ربي يزيح علينا هالغمه واللي ديستيناسيون حكينا عليهم الكل، الناس الكل تمشي وتزورهم، وليكيب يا فهم الكل زاد يعطيكم الصحه، عيدكم مبروك انتم الكل ولاد المدام مي والناس اللي تسمع فينا الكل. واضح، نخليك فرصه تدارك في الديديكاس الاخر، شكون ما سلمتش عليه تحب تسلم عليه وتقول له عيدك مبروك؟ بيان سور جوستومون انا نسلم على جروب الرحاله الكل اللي يسمعوا فيا توا، ونسلم سبيسيالمون على صاحبي مهدي ونيف، راهو صاحبي مهدي ونيس راهو عمل لي فيه وقت اللي هبط معنا القربص، وفريمون معناها إليتي ان شامبيون، صاحبي نقول لك برافو، لو سيركوي كان كاسح برشا باش هبطنا وعملنا سيركوي قربص، مالغري كو الحكايه صادت دوبوي 2019 مي فريمون التوا قاعده في بالي التصويره، والتوا وين نجبد راعين كان سيره وعلى قربص تذكر الاكسبلوا اللي عملوا السيد معناها، ولا ونتفكر فريمون فريمون معناها ان شامبيون. خويا نحييك من هنا من المنبر نتاعي وجروب الرحاله الكل، تو لي روندونور اي لي كومبور تونيزيان اللي يسمعوا فيا الكل، جروب كامبينغ تونيزيا اصحابي الكل والناس اللي تسمع فيا عائلتي وتوانسه الكل، ان شاء الله عيدكم مبروك
وان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. عايشك يا سيدي، مشكور على المعلومات هذه الكل. كان معنا حتى حمدي اليوم هزنا في رحله تعمل الكيف القربص، بلاصه ياسر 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 جبابه. سورتو حكي على موضوع مهم جدا، كونه تبروفيتي مليح مليح من الثنيه نتاعك، على خاطر راك معناتها باش تشتغل تاع سيغتان مومون تبدا تشوف الدنيا معناتها بجبل الفوق، معناتها ساعه على ساعه معناتها يبدا فما طرف سحاب واطي، راك تدخل في سحاب عادي معناها تبدا تشوف في مشهد ولا اروع. علي مشيت القربص قبل؟ لا. حارمين والطفل والله حارمين. علاش عاملين مع هكا؟ الويكاند الجاي سحري بحري عوضني نهزك القرب صديقي، ما عندك حتى مشكل. جست انت تربح في بارتي البراج، خاطر سحري يعد قبل اول ما بديت وجهي كان ريتني مره اخرى عند كلمتك هكا. تو نشكروا مره اخرى صديقنا حتى حمدي. تعاودوا تسمعوا مره اخرى التبحيره نتاعنا اليوم على الباج فيسبوك راديو اي اف ام. نكملوا انا مشيت بالاجواء. مانيش نسألك خاطر تقعد تحكي لي ساعة ونص يا من أحياء نص نهار. نكملوا الرحلة متاع داليتا بان واشترينا غاديكا معناها والأجواء هذي كيما قاعدين تسمع الكبش يدور الكبش يدور. هذا تسمع قدرة ربي غدوة في ديار التوانسة الكل. لقيت هذايا مستنسين يكونوا معنا ضيفة. اليوم اخترنا نحكيو شوية على العيد ولي سوفينير متاع العيد شنية كانت. دونك أول حاجات عملتوهم، الحاجات اللي تذكركم برشا في العيد. ما نعرفش أول زو جديدة مثلا انت دالي طيبتها اش كان فيها؟ شنية المكونات؟ أول شنية زو جديدة؟ الزو جديدة بو انا نعرفها الزو جديدة شنية اما معناتها مش احنا معناتها المشلوط قام يضحك عليها. والزو جديدة ذي اللي هو كالمعون الصغير هذاك عرفت. ترى ما تعرفش زو جديدة خليهولي لحظة. المشلوط عادي دوبلكشي عادي زو جديدة غريبة استغربتها معناه والله مونتاج المان هذا. ما كنت البر انت يا ومسيو البارح جاي دالي كيفاه والله زو جديدة هي كالفازل اون مينياتور مع كيس صغير ومقفول صغير ونسميوه حاجة أخرى راه. شو اسمها هذيك؟ لا احنا ما نعرفش مشوى صغيرة، ما نسميوهاش ما تزقدوش. كانون هذاك نسميوه كانون كل هذيك كانون الصغار يعطيك صحة. نعبيوه بالفحم وبتبعته من فوق منه يبدا فما الواحد المشوى نتاعو تحط فيها طرفك نتاع اللحم وتشويه. حاسيلو شو نقول لك فكرتني يميت تويكا سادات بتاع 45 سنه التالي. ليه عليه اكثر حتى شوي اكثر شوي مدلس في بالي وخالي. وانا طلعت على بطاقه التعريف الوطنيه وشفت عيطوا له راهو شي لقهم حبش يمشي قال اجل اسمي باي الزردي خلي الصغيرات قبل. علي هزو جديده زو جديدة بو ما نذكرش طيبت معناها ما كنت كانوا معاي بنات خويلي. انت قسم الاكل كهو التحضير ليه ما عندكش فيه تحضير ليه جوست في المشوي كاو في المشوي يعني اللي تمروح على الكانون. فما عرفتك الشوايه قبل فما كي الفور هيك تحلها هكا وتحط تنسيري الفحم غاديك تسكر والشوايه من فوق جميله. ويلي هذيك مربعه تبدا ولا ولا هو عباره الفوانيس نتاع رمضان اما محجمين له من فوق فهمت. نحاولوا الكوك الفوقانيه باش نجموا احنا نحطوا فوق الشوايه بعد عملوا له ديكابوتابل هكا على جناب باش على الهواء تقتل الاضافه قبل. خلينا نحكي لكم شويه على العيد خاطر انا نورمالمون اكبر واحد فيكم نورمالمون في البلاتو والكبير ربي في العيد قبل بالحق جدود الله يرحمهم كانوا يلمدوا برشا العائلات الكل. هذاك علاش ريحه العيد تشمها من ريحه جدود. كنا نتلموا في دار جدي ريحه العيد تشمها معناتها كل ما تشمها تشمها تشمها. اي انسان عامل فونيتيك في حياته ينجم يجي ينقذنا بالمأزق اللي انا فيه توا ما عادش شد الكاركتير يخرج لك من ريحه جدود اي طبعا معناتها جدود ريحتهم بالعلوش بالكم جدود. نقول لك علاش خاطر انا نحكي على جدودي الله يرحمهم الله يرحمه. كي نمشي للعيد ديما تقعد نشم معناتها ريحتهم مازالوا حيين معانا على خاطر هما اللي غرمونا بالعيد. هذا شنو حبيت نقصد. واضح. كمل احكي لي على طفولتك معناها مع العيد احنا الحومه نتاعنا كلنا نكونوا من بعضنا. دونك شو نقول لك نهار العيد نهار عالمي. امنا تقيمنا من 6:30 تاع الصباح فهمت علاش الى يومنا هذا ماذا بيا كان تجاوبني. نمشيو نصليو صلاه العيد ومن بعديك نبي مولاك نتوكلوا على ربي نقصدو العلوش اللي يطيح يتعلق ويتغسل ويتقد ومن بعد يطيح علوش اخر
دونك من 15 20 علوش في نهار العيد. بعد ما انت تكمل وتحصل ترافق تقول هاي سي بون رانا كملنا، يعيط لك الجار يقول لك بالله الجزائر ديما الجزائر ما جاش في الاخر حاسيلو ترسيلك تمشي تاخذ بالخاطر وفما حتى مش تحيه بالله لحومتي كل ولاد حومتي وعائلتي كل والعباد اللي عديتها معاهم اوقات باهيه برشا. نسلموا عليهم الكلهم. انت شنو هي ذكرياتك وانا ما عشتهمش الحكايه من الكل لي تاش اللي تعملهم؟ هل تتذكر انت ريحه العيد من ريحه الجدود ايضا ولا انت ريحه البخور؟ اسمع على ذكر البخور، فما اختنا مي المعده اللي معانا ما نعرفش اسكو فما عباد زاد سبرهم هكاكا في تونس كان باش ما تخليوهاش وحدها. رجاء ابعثونا لي كومونتير قولوا اي راهي موجوده العاده هذه. لا اسمع مليح، قالت مي الصباح هذاك البخور عادي معناتها عادي كونك الخير تاعك معناتها الاسافوار معناتها كنا سخيبوه بنج قبل كي تبخر له عباره تبنج له باش هاكا ما يحسش يتعدى فيسع فيسع. لا هما يعملوا الحاجات ديفيرامون، يحطوا الكانون ويعديوا عليه العلوش 7 مرات عليه اسبوع والعلوش يبدا خلك ما يفحش ماشي جاي على الكانون ومن بعد يقصد ربي. هذيك العروسه في المهديه. دونك هل العاده هذه فما في تونس ريالمون والا لا؟ تبعثونا كومنتيراتكم. انقذوا اختكم ما هي معناتها حتى كان مش موجوده قولوا ميسيرش مؤازره المعدل اللي معنا موجوده ميسير فما حتى مشكل. سينو معروفين معناتها العادات نتاع العيد ساعه فما شري الكوانين هذاك النهار الاول رحي السكاكين صلاه العيد الذبح النفخ السلخ ومن بعد تخريج المحتوى العلوش معناتها المسار المدوره وكذا. ومن بعد فما حركه سمبوليك ياسر نقوموا بها، حركه نتاع حذاري يا العلوش نتاع العام اللي جاي هاو مصيرك معناتها فيها برشا كانيباليزم. تنحي المراره وتعلقها في الحيط او في الشجره. شوفوا الرمزيه. فما حاجه اخرى تغطي سيديك في الدم وتحطها في الحيط. هي مش ياسر سينو تولي جرافيتي معناتها وولي الامور ما تعجبش والوالد يتغش تري سوفون. هذه شفتك كي وقتاش يخليوك تعملها كي تبداو مبرمجين على دهين العام اللي من بعد ولا تبدا الدار مش تبعتكم. صحيت ما يقصد ربي معناتها خمس على روحك معناتها. جارك اللي عمل المشكله لافي قلت طيب باش مات وخمسه من بين الاركان نتاع العيد هذوما المعروفين. ما حكيناش بالطبيعه على اللي صاير من بعد معناتها. فما معناتها شكون ديجا تنصب العلوش تحط اون فوا معناتها فرغ من محتواه وبدات معناتها النساء تحرك هكا وتحط في الدواره وتغسل ومنه ومن غاديكا نبداو احنا ننجروا. فما شكون ليه يقول لك نشمعوه العلوش والا نحجروه. عملتها قبل؟ عملت اما قبل التنجير بالله فما ايتاب دوز ايتاب. الايتاب الاولى انك انت تمشي تهز ولاد الحوم ولاد الحومه الكل شنو اللي دودان في الكلمه ولاد الحومه الكل والجلود نتاع الحومه الكل تمشي تقصد تربي للبحر تغسل الجلد بماء البحر وتعاود ترجعوا لامك خاطر الجلود احنا قبل ما كناش نلوحوهم دونك كانوا يقدوهم بالملح يظل جو وحاجات كيف نكا خلوهم يشيحوا. واللي تاب الثاني انا تز الراس والساقين يتشوشتوا. واضح يا سيدي. دونك هذيك متفاهمين فيه بالليزيتاب اللي مش مشكل خاطر بحذاهم بحر. دونك عيدهم بزايد بحر خويا دوبلكشي. مشكورين على لي سوفونير الحلوين هذوما. ان شاء الله نكونوا تقاسمنا معاكم ذكريات حلوه ترجعكم من العياد نتاع قبل. نعرفوا اللي ظرف صعيب على الناس الكل، نعرفوا اللي مش ناس الكل باش تعيد كيما حبت كيما مستنسه تعمل كيما عوايدها كيما تقاليدها. فما اللي ما نجمش يتنقل لاهله، فما اللي ما نجمش يطل على دارهم، فما اللي ما نجمش يشري ضحيه نتاع العيد السنه. ربي يفرج علينا الناس الكل. ربي ان شاء الله عيدكم مبروك وين ما كنتوا تسمعوا فينا. ان شاء الله تعديوه بخير انتوما وكل الاحباب والعزاز عليكم بقدره ربي. بيريود وتتعدى بقدره ربي ايامات ونقعدوا نتذكروها وبقدره ربي تونس ديما بخير. ان شاء الله عيدكم مبروك الناس الكل. نسلم برشا على حاضرين معايا هوني دالي تبان علي عرعود خليلو في الاخراج مي في الاعداد سليم ويمن ملكي في الرياليزاسيون ديجيتال. كان معكم راجع حسين من ولد المدام. خليكم مع فوزي بن قمره يا لطيف.